اذا كان عنده شي واحد النفايات انه يجيبها للمدة المحارق ويحطو. وهذا نداء تنوجهه لسعادة العامل اقليم سيدي قاسم. سيد حند عبد الفتاح، دوار ولاد سلام، تنتمي للجماعة السلالية ومن ذوي الحقوق. هاد الناس عايش غادي هاني في حياتي، تجاو تعرضوا لي بواحد السدعة من السلطة. شديت هذيك السدعة بكل فرح وارتياحية من السلطة، وطاحت المقدم اللي جاب لي السلطة هذيك السدعة طاحت له على راسه. ماشي نقول لك والله القسم بكل بديك الفرحة بقوة هاد السياسة وهاد الممارسة العنيفة وهاد الاحتكار اللي تيحتكرونا هاد الناس وما تنهضروش. ها هما تواصلوا جابوا لي سدعه، ما عندي حتى شي علم على ديك السدعه ولا دراية. يا خويا قلت لك شديت السدعه من عند المقدم وبكل فرح وارتياحيه، ولكن هاد الناس هادو اللي صيفطوا لي هاد السدعه تيقول لك احنا اقرب الى السلطة وحنا هما يد السلطة. دابا بغيت انا باش نتابعهم باش نعرف شكون السلطة، واش السلطة لنفسها او للمواطن. واخويا قلت لك هاد الناس هادو اللي هما مجتمع مدني تيقول لك حنا الاقرب الى السلطة، وحنا بغينا نعرفوا واش السلطة لنفسها وللمجتمع المدني كامل، ماشي على الواحد ولا جوج ولا هذا، لان هي على راس كل مواطن. حنا تنتيق بسعادة القايد ديالنا وتنتيقوا بالسلطة ديالنا، لانها هي على راس كل مواطن مغربي. واش كتعتقد تاخذ لك حقك؟ ضروري اخويا، السلطة ديالنا هذيك عاد تاخذ لي حقي من هاد الناس اللي جاو تهموني بهاد السدعه وما عندي حتى شي علم عليها. دابا انا نلتجئ للسلطة باش تاخذ لي حقي من هاد الناس هادو، لانني انا هاد الزينة هادي شريتها من مالي الخاص ولو وصل الاراضي السلاليه، وانا ود الجماعة السلاليه، وشريت هاد البقعة هادي وسط الدوار، وهتا تشوفوا سناولي وحدولي ورجعت على جاري بمترو كما وضحت لسعادة القايد. وهاد الناس باقا تيتهموني وتيتهدوا عليا وتيقولوا لي عريبولك، ما عرفتش انا شنو عريبولي. عيريبوا لي شوكه هي قبالتك اخويا، واش غيحيدوا لي شوكه؟ اقول لي اشنو عيريبوا لي هاد الناس، ما فهمتش انا. وانا تحت اوامر السلطة، وانا تحت اوامر السلطة. وهذا نداء تنوجهه وتناشد به سعادة العميل العمالة سيدي قاسم ورئيس الدائرة دائرة ورغه ديال الخنيشات وقائد قيادة الخنيشات، باش انه يشوف مع هاد الفاعلين الجمعويين الذي يهددوننا في منازلنا، ولا نتكلم خوفا من سلطتهم التي تمارس علينا بها العنف وبالقوة وبقساوة، ونحن مواطنون عاديون لا نملك سوى حقنا. وها هو أمام الكاميرا كلهم مستوليون على أراضي الجماعة السلالية، ونحن لا نملك شيء من هذه، حتى الطرقان التي تمشي بنا إلى نهر سابو قطعوها علينا وما بقينا نلقاو منين ندوزو. ودابا هاد الناس ها هما تيمسوا، نتعابروا نخرجوا نديروا 70 متر و100 متر للواحد في الزنقة ما عندناش المشكل، نرجعوا ب4 متر والدوار كامل ما عندناش المشكل. وهاد الناس تيمسوا بيا وجايبني هاد السدعه هادي وتيهينوا فيا. دابا انا غنتابعهم قضائيا، وفي اخر مطاف فاش كملوها وجملوها وتعرف بان العنف كاينه، ها هما النفايات ديالهم قدام المحل ديالي وجايبنها بالكاميو وسايسنها لي قدام محلي. وانا دابا على هاد النفايات اللي سايسن لي قدام محلي غادي نتابعهم اخويا، غنتابعهم ولو نبيع هاد البقعة الارضية على ودهم، على هاد المدنيين الذين يقولون انهم هم اليد الاولى للسلطة، ولكن السلطة لنفسها. وتحية للسلطة كاملة من هذا البنبر هذا، ولن اسكت على حقي حتى اموت. وعاش الملك وعاش الملك وعاش الملك.